المستعمر الأوروبي الأبيض الذي ذهب إلى الولايات المتحدة الأمريكية أنهى التاريخ القديم في تلك الأرض عبر إبادة الهنود الحمر أو الذين هم سكان البلاد الأصليين، وإنهاء تاريخهم، بمعنى أن الأرض قد تم إلغاء التاريخ الموجود فيها. وعندما جاءوا لم يأتوا بتاريخ بلدانهم الجيوسياسي والاستراتيجي والصراعات، وإنما جاءوا برؤية تحاول الانعتاق نحو المستقبل. ثم أنهم لم ينشغلوا كذلك بالنظريات والاكتشافات العلمية، وإنما انشغلوا بتطبيق النظريات العلمية والاكتشافات في الواقع. بدأ الإنتاج الصناعي الأمريكي بدأ يزدهر بشكل كبير، مما بدأ يؤثر على المنظومة الاقتصادية العالمية. وبريطانيا التي انشغلت في الحرب العالمية الأولى ثم بعد ذلك في الحرب العالمية الثانية لم تستطع أن تجاري هذه القوة الجديدة الصاعدة التي تقودها صناعات متقدمة في ذلك الوقت وإنتاج كبير. ظهور الولايات المتحدة الأمريكية على المسرح العالمي، طبعا أمريكا موجودة منذ فترة طويلة، لكن ظهورها كقوة استراتيجية مركزية ومحورية طبعا توج في الحرب العالمية الثانية، عندما كان دخولها إلى الحرب سببا للانتصار، انتصار الحلفاء على هتلر وعلى اليابان.